Bon, salam alaikum, monsieur le Flaouen. Bon, ok, la dernière question est de déterminer que la matrice est inversible. Donc, là, nous faisons le déterminant. Nous utilisons la loi 1 puissance moins 1 sur le déterminant de 1 fois le comatrice transposé. Le déterminant est nous facile, donc il faut ça le comatrice. Le comatrice est une méthode d'affaire. On doit la méthode. Alors, si on fait la matrice, nous sommes déjà ici. Voilà, M. Donc, je vais faire là. On va toujours choisir في الاستية. On va D plus. Voilà, on va plus. On va la parenthèse ici. Après, on va moins. On va la parenthèse ici. Pardon, on va voyez. Je pose une parenthèse. تخمم بلوس تخمم تاكي على حساب وليك يون سين 3 دونك يون سين 3 دونك بلوس موان بلوس سداواس نخدم لو كونترير موان فوالا ومن بعد تخمم تاكا بلوس تخمم تاكايا موان بلوس ابري موان تخمم تاكايا هاد نقل ليا ونخدم دا يشوف بلوس موا ابري بلوس لو كان صار باغ اكزومبل داني الكاتريام ليني لو كان راني راس موا دونك ساعة نخدم هكا بلوس دي تبع موا من بعد نخدم وياه من بعد موا من بعد بلوس ونخدم وياه جيسبر كو ميدايت فاهم هاد عاودة دونك ساعم لا ماتريس امتايا لوردر 3 نخدم بلوس موان بلوس من بعد موان بلوس موان بلوس موان بلوس داكور داش نخدم دايت ولا نخدم نروح على ثايا تنجورو ثايا تسي انكس الفا هي سافو دير معايا تنكس نروح هذا شنو نخدم نسوبريمي لا ثايا لا كولونيه ونسوبريمي لا لينيا داش راه دي قيمه باسكو لي دير لي اشوت بيان voyez la première on supprime ثايا ونسوبريمي واي هاد القيمه ثايا اسددما تخمو هذا تكتبها 1 0 موان الفا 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 تساوي دولا la deuxième ça veut dire la clientèle de chaque élément voyez supprimer taille parce que il y a la colonne et il y a la ligne supprimer donc il y a des voyez واحد وي عند دموع انا على هذا نخمو الفا من بعد 0 الفا صافا نسوبريمي ديك هي نقل على la dernière هي لا شوت 3 ça veut dire la supprimer la colonne و supprimer la اش هادي قيمه يتقيم ثاي ازدد موت على لاندي الفا 1 الفا موان الفا قيس فهم غد سلاقل لا فيديو هي مالات الطول نورمال داكور دونك تفهم سلاقل زعما غد تفهم لا فيديو 3 مينوت مي يونيك فهم داكور دونك يقين تروح سلاقل باسكو كنا ساعات ديفيكولتي نروح على الدوزيام الفا شوف ذايا الفا يمكن نخدمو اثنا ندير سا هاديك كسر ارسل ذايا هاديك سا ويا باسكو غير ديت لا كولون وهاديك كسر لا ليني دوش هادي قيمه دي قيم موان الفا هيا 3 موان الفا الفا هاديك سا نوي هذا يسلعقل عشان ما تفهم بلوس شوف اقلين داي شوف داير اقلين داي تاهي انت دير لا كولونيه غير لا لينيي شوف دير هاديك تبعو الفا 3 الفا الفا سي بون فاسيل هذا يسلعقل هذا قدر داي داكور وين يسن داك هذا يخدم ديريكت بلا ما يخدم ما كاين تخدم هذايا داكور باش هادي ربح الوقت دايس فهم عاون تسلعقل
ابري هذيك الطون تسرحن. الوغ ثورة دا يسعى لا ديرنيير سافو قيم داي زيرو سافو ندير ديك لا كولوني تكسو هاديك كسر لا لينيي سافو دير هادي قيم الفا موان الفا الفا اي موان الفا سي بون. هذايا تستعقل نقدر داي فوالا ويا سافو دير داي يغلي داي هاديك كسر لا كولوني يغلي داي هاديك كسر ثايا سي كتحسبو في داكشي ça veut dire moins alpha 3 1 0 c'est bon. attention ouais غاد نقل على دوزيام ثاي ça veut dire ندير ليه غنكس ثايا الينيير ونكس لا كولون باسكو غادي دينا سي كاد كتبها ثايا سنا ثايا واحد سنا ثايا ça veut dire غادي تكتبها غادي الفا 3 الفا اي 0 c'est bon facile. الحقاد على الدرنيير دونك لا درنيير سي سا سي الفا الفا ندير غلي داير داير يغلي كثاي دونك هاديك تساوي داك هي راك تقيم داك هي الفا موان الفا اي باردو الفا اي 1. بون نكمل لا سويت دايا فوالا زون فهمتي هاد الكالكولاتور هو داك هي داير. الوغ غنكماسي كواي بلوس هاثايا بلوس دونك داير نخمس لي ديتاي داكور تخمطا كاع ديت لا بارونتيز نورمال دونك 1 فوا الفا دونك واحد في الفا موا 0 دايس لي ديتاي وين يسنى يخدم ديريكت يخدم معاون وين يسنى راه ماتي هاتنداي داير لا بروميير دونك فيرمي لا بارونتيز هاتنداي غاد نقل عثاي الفا سافو ساعة لموا كبرى فرض دايا جبت الفيد دايا الوغ دايا غنجي الفيد بتي فيد دايا نخدم موا ثاي موا دايا الفا فوا الفا سافو دير الفا فوا الفا واي في واي من بعد تخدم موا توجور موا 0 فوا الفا 0 فوا الفا ونفهم لا بارونتيز غاد نقل واي ساغ بلوس رجع فيديو داير خدمة بلوس خدمة لا بارونتيز نورمال غنخدمو الفا فوا الفا الفا فوا موان الفا باردون الفا موا باردون فوا موان الفا دي بارونتيز سي امبورطون موا 1 فوا الفا فوالا ونفهم لا بارونتيز نروح على دوزيام كيف نحسب داغون سافو دير ساعة غادي موا كبرى نبدا لا بارونتيز غنخدمو موا الفا فوا الفا موا 3 فوا موا الفا نفهم لا بارونتيز غنجي فيد نقل على غنخدم بلوس الفا فوا الفا شوفو كنعاود نخدمو في ديتاي زعما تخدمهم ديريكت الفا ويجيني يسنى نحرشو نخدم ديريكت داكور ديك متاع النوم راه غنخدم نس العقل وتصبر فوالا نخدم ناد الفا فوا الفا موا 3 فوا الفا فهم لا بارونتيز غنخدم دايما موا هاثايا موا الفا فوا موا الفا فات اتونسيون اون فوت بات كوش غادي يروح موا الفا فوا الفا اوكي نفهم لا بارونتيز ترونكيل غاد نقل على تروازيام ساعة غادي بلوس فوالا بلوس غندم موا الفا يسعيم فوا 0 موا 3 فوا 1 le moins يزال من الميليو وهي توجور موا داكور نفهم لا بارونتيز ساعة موا داير توجور ان فيد فهمت هكا ساعة الفا فوا 0 موا 3 فوا الفا ونفهم لا بارونتيز غنقلع بلوس غنخدم الفا فوا 1 الفا فوا 1 موا بيان سور موا الفا فوا الفا جيسبر كو فاهم ماشي خدمة هذايا دونك الفا فوا 1 موا الفا فوا الفا. الوغ نكمل حساباتنا هذايا
فوالا ساغ بلوس هي جيت كي نكبرها ساغ واحد في ألفا ان فوا ألفا إتيكال ألفا موان زيرو فوا ألفا وهي زيرو هاي كلا زيرو وهي زيرو سوي تقيم دايا واحد في ألفا ألفا بلوس نكبرها دي فا بلوس ألفا ونكتب دايا ألفا فوالا نفاد داير كومبلي تيكال ألفا نقل على دوزيام فوالا ساغ دايا شوف دايا ساغ دايا ألفا فوا ألفا دي فا ألفا وهي دي فا دايا ألفا au carré. Moins 0 fois alpha est égal à 0. On dit que je me le moyen, on dit que moins alpha au carré. نقل على ذي ساغ alpha fois alpha دي فا moins alpha au carré. ساغ واحد نعم moins 1 في alpha دي فا moins alpha. Le plus c'est ثيرنا donc دي فا دي moins alpha au carré moins alpha. Donc, attendez. Donc, la même chose pour Hidakaya. Alpha fois moins alpha. Normalement, fois moins alpha. Non, voilà. C'est-à-dire moins alpha. Fois alpha. Donc, il faut moins alpha au carré. Il faut moins 3 fois moins alpha. Il faut plus 3 ألفا وسهالة بلي كيلا الموا دايا هاديك الشمار دايا باش هادي يقدم دايا ديك هادي يقدم دايا ألفا أو كاري سيك بلوس موا واحد الموا ديفا بلوس هاديك الشم الموار دايا هادي يقدم دايا موا 3 ألفا داكور جيسبر كي تفهمو هاد نقل على ذي ألفا فوا ألفا يفا ألفا أو كاري موان 3 ألفا باسكو موان 3 فوا ألفا موان 3 بلوس هي دونك يسعى لها تأثير كي نسقالو دونك ديفا ألفا أو كاري بكير موان 3 ألفا نقلها وي فات اتونسيون ألفا موان ألفا ديفا موان ألفا أو كاري ساعة مدايا vous faites attention moins alpha fois alpha دي فغادي moins alpha au carré ساعة مدايا الموا غادي يقل دايرة شوت بلوس alpha au carré تعاودو ساعة moins alpha fois alpha فوالا ساعة moins alpha fois alpha دي فغديني موان ألفا أو كاري واحد الموان يقبرها ديقا بلوس ألفا أو كاري جيسبر كي تفهمو مي ونسهلها بلي كيلا الموان دا يقبرها سافو دير هاديك الشم دايا لي شونجي وهادي شونجي واي سي كلاش هادي يقلم دايا يقل دايا ألفا أو كاري بلوس ألفا أو كاري بيان سور هادي يقل دايا الموا ابري اش راه نخدم وي واحد وي هاد روحان داكور دونك زمطا تخدم ديريكت زيرو تحسبط ابري تحسب تيوكسال ابري كيكون تحسب وكسال دونك باش تفهم بلي كي واش هاد روحان هادي يقل زيرو مكاني داكور دونك راه تعاودها دونك هدايا دي فادي بلوس الفا او كاري دايما موان الفا او كاري هاد روحان ابري هاد قلن زيرو متعاكسان وين بلوس وين موان تنقل على عطية ساعة مدايا موان ألفا فوا زيرو زيرو موان 3 فوا ان تيكال موان 3 بلوس هايت ثيرا دونك دي فاداي موان 3 نقل على دايا ألفا فوا زيرو دي فا زيرو موان 3 فوا موان 3 ألفا هاديك الشم الموايا دايا هادي يقل دايا بلوس 3 ألفا نقل عطية ألفا في ان في واحد دي فا ألفا دايا وفات اتونسيون كيدنا
ça moins alpha fois alpha دي فا moins alpha au carré ça le moins ده c'est que دي فا alpha les plus هي شعار دابا لي تأثير على وهي دي فا كي plus alpha au carré d'accord c'est que ça y est ندم نعل دي لا شو نقع هذيك ما سيك مقارنة مزيان دونك كنفا alpha au carré plus alpha فوالا le résultat تنحسبو هادي قد زيرو نعاودها زيرو دونك كنعاود على ريزولتا كنيلا دونك وني غادي نخدم ديريكت هكايا باش يتقلق على مانيش موا الفا ديفا الفا او كاري موا تروا الفا الفا او كاري موا تروا الفا دايا ديفا زيرو موان تروا الفا الفا او كاري بلس الفا فوالا أثبتكم ماتريس لا ماتريس ام ثورة نطبق القاعدة هي ام puissance 1 est égal alors ثاهي ام puissance moins 1 يساوي واحد على الديترمينون دو ام فوا الكوماتريس ترونسبوزي فوالا الترونسبوزي دونك كنخدم ام puissance moins 1 est égal 1 le déterminant de m d'achouet on a fait déjà avec un déterminant voilà le déterminant de m de mort après remplacer le alors donc le déterminant de m est égal alpha puissance 3 moins ni alpha au carré moins 3 alpha fois نيغد الكوماتريس دا شو ترونسبوزي سافو دير هاد الدموع الكوماتريس هايدو فيها داير باش نخدم الترونسبوزي الترونسبوزي معناها العكس ينس دونك لا لينيات دار لا كولون لا لينيات دار لا كولون لا لينيات دار لا كولون دونك اش نخدم هدايا فوا فوالا نخدم هكايا الدموع لا لينيا تكتبو فورم دو كولون donc alpha moins alpha au carré bien sûr on ici c'est moins alpha au carré moins alpha donc c'est la première ligne reste de la colonne tu vas نقل على la deuxième ligne c'est dans une colonne donc نخدم donc alpha au carré voilà ça y est j'espère que tu viens donc la première ligne c'est on forme la première ligne c'est la première ligne voilà c'est la première ligne reste forme colonne alpha moins alpha au carré moins alpha au carré moins alpha هاد نقل على ذي alpha au carré moins 3 alpha بعد نخدم alpha au carré moins 3 alpha ما نخدم زيرو بعد نقل على لا ليني دانيير نخدم moins 3 ونخدم اوكي 3 الفا ونخدم الفا au carré plus alpha voilà on a terminé. Voilà la correction. Voilà. Donc c'est très simple. J'espère que تفهم باش نخدم هذايا. Si عاود سجل حاجة حاشا ما تفهم bien comme il faut. Et bon courage.